حاولتي سمعتت كندي قرلوا خمسة. واتساب من لو ما أنت لدقيمنا تمليسنا مزينا نينا إنشل تقارنا يوم فيديوهات لسحق تعلم فتح نولينا لغركم تعلم له بدنا نغسلينا زي channel زي حدش لخونكم سبسكرايب بمقار بيت سبت خونتو ليكم كاولو زي فيديو استتمتشكم لايك يرحم جمروا يما تشرب Kubro, say my TXI, amazing. Set up never like you know it's supposed to pack it with the automatics, we gon' set them down. Wait, hey. Shake it. She like the way I dance, she like the way I move, she like the way I rock. أرز ولا عيعيركم لو معلنا فتح بلنا فيديونا جمرنا هنا. لوكاس فوتوغرافر أبي عدي سي ماي تيكساي أرى كومنت عم ببو اسمه جمرة هذا فيديو رائع تأمراتو الناقص عليه ما تسخم أب كومنت شو مونتا؟ حاولت سمعتت كندي قرلوا سلستر. أعتقد إني أسخالي سمعية. كندي مترو قمة اللوا. كندي مترو مهنة فوتة. أم تكفل ختم أدرك. معله. حاولت سمعتت كندي قرلوا. كنت. قمة كندي. ميتسيساي؟ حاولتي سمعتت مغلا كندي قرلوا. شو مونتا؟ أم تكفل ختم أدرك. لك تما سامي؟ بلاي ملا سديد في حتى حاولتي سمعتت كندي قرلوا. خمسة. أم تسفر تركب أم تكفل كتمة. أنت هنا؟ لا حاول سمعتها أم تكفل كتمة تركب. أكفل كتمة عد حق. حاولت سمعتها كندي قرلوا. نو قمتها كندي. قمتها أيدنو. جنا رعت أدري. سخاتحش. أم تكفل كتمة تركب. أخذ لك هذا مع عدش مجاي. زت كومنت نعمل. أب كتما مقالة أنت خوينو تحطه يقرميو دك من يخميل كيمون يفطي. حاش أو كومنت يفتحي. إلياس متكو 14 سي ماي تيكساي. لا وين يجي نعم وين يجي لا أنا أبز حلفه قديت وينه لا أبز حلفه رأي سمعت تسنطقة مرت خافته تا واي أنا أكيد تشوف فيديو تفايلكم أتكوني وا ميت شخص كوني رأي ميت شخص قلت أني رأي لك هلو واي أنا وندمي خلاي لكابي واي ميت شايل لي واي 5 شح واي 5 شح نورمالي واي خسارة يقولون خسرية يخسرية ساعة قرن كسمة ساعة قرن حمزة وطني خليه حمزة وطني هذا صور حليه هو حمزة كايها ترى كايها وي فاضل ما بعرفكم إزرع مش شيء أرم ما تشخم تخول يا خم لوكاس فوتوغرافر أبي عدي دقابي سي ماي تيكساي بحلاو غازيطنيا فحبلو إيه تقلاقلنا قيمة تحساسب كلها ود أدام سبيل كاتحسب فطر كاولا معانت جميرو أداي مريم والله قويتاي مسكري أداي تموت أباي يموت نابلكم تمحلو زنبالكم كابزا على جميرو سلام تنقاس نابلكم كنا خط محلو ببحراو قاسنيا فحبلهم تبتدات صديق والله
نزي أو تكبر ذي على سبب أنت اللي جن بناي وعلو حلنا كوك أصله وكمل دم دمنا لنا بايزي حق خلها سمك فحبلهم سرحها حدا مقال أسمع معي سوستي فيلا سي ماي تكساي يو إما ماما ملاش معك رنت علاش أنا ما تكم إيه سخاس ودي سويت خن أنا دينا واقعكم لخ كازم ساي فاتح لهم قال أيوة خالد يا ربنا كايدي نشتفار هذا يا ربنا كايدي كبرو سي ماي تكساي أنا كده اسمعني يا جوجل كاتكاي ماتماتيكس مالت انتهي مالت يا زياس كبر اللي زي غلاك انت يكون زي بحال ماتماتيكس زي انت زي فلت ثلاث كفلت ماتماتيكس ماتماتيكس قرا مالت قرا ماتماتيكس قرا كم مالت قرا تتقرا تمطرو عداك كان عبد الله تغيروا شيء قلت بيغير ماتماتيكس مالت ጨጓራ ማለት እዚኣ ሕፅር ለለት መልጽያ بصر عندما مسجنا لنا بصر ሉቃስ ፎቶግራፈር ዓብይ ዓዲ ሰሊስና ለና India. पास आए यूं मुस्कुराए तुमने न जाने क्या सपने दिखाए ከተሰሓሓት ዘራ ዓፂ ምንም ተፈጣ አምረ ብለይ ሾሎ ናለማዓንቲ ቪዲዮታትና እዚኦም መስል ነይሮም እቲ ቪድዮ ከም ተመቸይኩም ተስፋ ይገብር ቪድዮ ተተመቸይኩም ላይክ እና ሰብስክራይብ ምግባር ከይትርስዑ በቀጻሊ ቪድዮ ንራኸቢና ኣብ ቲክቶክ ለሜንሽን ላገበርኩም እዚ አካውንት ትሪኡ ወይና ቲክቶክ አካውንት ኣብ ቲክቶክ አትኹም ሜንሽን ገበሩ በቀጻሊ ቪድዮ ንራኸቢና ይመችኹም